السلام عليكم الاخوان. فاليوم ان شاء الله غادي نشوفوا المونتاج ديال الاورلوج. كما كتشوفوا هذه هي الشيبه ديال الاورلوج. فالكومبوزون ديال الاورلوج كيتكون من 8 لي زونطري 1 2 3 4 5 6 7 8 و 9. كما كتشوفوا الان كنديو ديريكت لاماس. 5 كنعطي واحد الكوندونساتور الفالور ديالو 10 ميكرو فاراد، كديوها لاماس. 2 مع 6 كنربطوهم كنربطو فيما بيناتهم افيك ان فيل كونديكتور، وكنضيفو واحد الكوندونساتور الكاباسيتي ديالو 10 ميكرو فاراد. ما بين 6 و 7 كنديرو واحد البوتونسيومتر سيت اون ريزيستونس فاريابل اللي الفالور ديالها 100 كيلو اوم اون سيري افيك اون اوتر ريزيستونس اللي الفالور ديالها 10 كيلو اوم. ما بين 7 و 8 كنضيفو واحد ريزيستونس هي 10 كيلو اوم. البورن 4 اي 8 كنربطو فيما بيناتهم افيك ان فيل كونديكتور، وكنديوهم اليمونطاسيون في سي سي اللي هي 5 فولت. وفي الاخير كنلقاو كنلقاو 3 سي لا سورجي اللي كنضيفو لها واحد ليد دور وكنديوه لاماس. كما كتشوفوا فهذا هو الكومبوزون ديالنا. كما كتشوفوا واحد البوتيت سيركل هي نوار لتحت على اليسار ديالنا. فمن تما كنبداو نحسبوا 1 2 3 4 5 6 7 ثم 8. كما كتشوفوا فا الان كديوها ديريكت لاماس. الان كديوها ديريكت لاماس. ثم 2 طبيعة الحال غنربطوها هي و 6. من بعد ما ربطنا 2 هي و 6 غنضيفو واحد الكوندونساتور الاونطري 2 اللي الفالور ديالو هي 10 ميكرو فاراد. كما كتشوفوا الكوندونساتور ديالنا هو هذا. ف لونطري 3 هي هادي، غادي نضيفو لها ليد ثم نمشيو لونطري 4 نربطوها مع الويت افيك ان فيل كونديكتور. من بعد غناخدو واحد ريزيستونس اللي هي الفالور ديالها 10 كيلو اوم، غنضيفوها ما بين لونطري 7 و 8. ثم غادي نضيفو اون اوتر ريزيستونس الفالور ديالها 10 كيلو اوم اون سيري افيك ان بوتونسيومتر الفالور ديالو 100 كيلو اوم كما كتشوفوا هنا في الشيما. ثم غنعاودو نربطو ما بين 6، يعني هاد ريزيستونس افيك بوتونسيومتر او بورن ديال لي دو زونري 6 و 7. فغيبقى لينا البورن 5 اللي هو هذا كما كتشوفوا. غنضيفولو واحد الكوندونساتور الفالور ديالو 10 ميكرو فاراد، غنديوها لاماس. من بعد ما دينا الكوندونساتور درناه في البور 5 جناه لاماس، نحاولو نتاكدو من جديد بالمونطاج ديالنا راه صحيح. كما كتشوفوا اول حاجه الان عند لاماس، دونك هنا الان عند لاماس 2 خصنا نربطوها مع 6. دونك هاد 2 مربوطه مع 6 وناجوتيو ليهم واحد الكوندونساتور الفالور ديالو 10 ميكرو فاراد. البورن 3 كما كتشوفوا هنا اللي هو السورتي فيه واحد ليد فوالا كاين. ف
بورد 5 كما كتشوفو كاين واحد الكوندونساتور الفاليو ديال 10 ميكرو فاراد. دونك كما كتشوفو ها هو الكوندونساتور ديالنا. ما بين الويت والسيت كاين واحد الريزيستونس، ما بين السيت والسيس كما كتشوفو كاين واحد الريزيستونس افيك ان بوتونسيومتر. دونك غادي نعطيو لاليمونطاسيون ديالنا اللي هي 5 فولت. دونك غادي نعطيو المونطاج ديالنا لاليمونطاسيون. كما كتشوفو هذه هي البلوس وهذه هي الموان اللي هي لا ماس. كما كتشوفو الليد كيبدا انكليونتي. غنحاولو نفاريو البوتونسيومتر ديالنا كما كتشوفو، كنزيدو نفاريو. كما كتشوفو هذا هو المونتاج ديال الاورلوج. شكرا على المتابعة وإلى اللقاء.